موجه نحو الأسفل. و باش نتكلموا على الاحتكاكات غادي نعتبروا قوة ديال الاحتكاكات المائعة. دونك نعتبر قوة الاحتكاك المائع ناخذها تساوي ك أو لا ناقص ك في متجهة السرعة، بحيث ك نعطيوك شحال. ألوغ نكتبوها هنا ك تساوي ناخدوها 100 نيوتن في السكوند على المتر. دونك اعتبرنا هاد قوة الاحتكاكات. بقات لينا واحد قضية أخرى، نهمل دافعة أرخميد. دونك للتبسيط ما غاديش ندخلها، نهملها. الوغ شنو هي القوى المطبقة على هوديني المجموعة؟ القوى المطبقة على المجموعة يعني هوديني زائد الحجر هي الوغ الوزن بي هو القوة ديال الاحتكاكات اف صغيرة. نطبق على قانون نيوتن. نيوتن الثاني. أنا شنو كيقول لنا قانون نيوتن؟ عندنا اف و بي، دونك غادي نديرو اف زائد بي تساوي ام ا جي. الوغ الحركة ديال المجموعة هي حركة مستقيمية، إذا نقدروا فقط نديرو الإسقاط على المحور أو إكس. دونك حركة هذه المجموعة مستقيمية نسقط إذا على المحور أو إكس فقط. الوغ الإسقاط ديال القوى على المحور أو إكس. نبداو بالإسقاط ديال اف. اف قالوا لنا أنها تساوي ناقص ك في في. شنو هي المتجهات ديال السرعة؟ المتجهات السرعة هي على حسب الحركة نازلة من الفوق للتحت، إذا المتجهات السرعة تكون نحو الأسفل. يعني الإسقاط ديال هاد القوة هادي ناقص ك غادي يبقى، الإسقاط ديال في توازي أو إكس و في نفس المنحى، إذا الإسقاط ديالها هي ناقص ك في في. دونك هي ناقص ك في السرعة، هي السرعة اللي في إكس، لأن الحركة تتم حسب المحور أو إكس. دابا الوزن بي. الوغ ما رسمناش هاد القوى، نقدر نرسمهم بطبيعة الحال. قوة الوزن نحو الأسفل، دوك من مركز القصور نحو الأسفل اللي هي بي،
والقوة ديال الاحتكاكات في نحو الأسفل، وهذه ناقص ك في في، إذا القوة الاحتكاكات نحو الأعلى. ثم القوة بي موازية ل أو إكس وفي نفس المنحى، إذا الإسقاط ديالها غيعطينا زائد بي. زائد بي. الإسقاط ديال أ جي هو أ إكس ام أ إكس. نقدرو نعوضو دابا بي بام جي، دونك غادي تعطينا وندوزو هاد ناقص ك للجهة الأخرى. الوغ غادي تعطينا ام في جي تساوي ام أ إكس، إلا دوزنا ديال الجهة الأخرى تولي زائد ك في في إكس. وحنا عندنا علاقة بين أ إكس و في إكس. أ إكس هي الدالة المشتقة ديال في إكس، إذا نقدر نقولو أن ام جي تساوي ام في في إكس بوان، لأن التسارع هو المشتقة ديال السرعة، زائد ك في في إكس. نقدرو نقسمو كلشي هادشي على ام باش يبقى لينا جي تساوي، هنا غادي تختاز، غادي تبقى فقط في بوان دو إكس، وهنا غادي خصنا نقسموها على ام، يعني ك على ام في إكس. وهذه هي المعادلة التفاضلية التي تحققها السرعة في إكس. وهذه المعادلة بون شنا الأمثلة ديالها في الرياضيات؟ هي معادلة نقدرو نعطيو سميتها، هي معادلة من أو معادلة تفاضلية، لأن فيها دالة مشتقة تفاضلية من الدرجة الأولى، أن فيها مشتقة من الدرجة الأولى، وعندنا هنا الطرف الثاني، دونك بطرف ثاني. ألوغ في هاد الأمثلة فاش كيكون الاحتكاك كيطلبوا منا نحسبوا سميتها السرعة الحدية. الوغ اولا نقدروا نتكلموا على الحل ديال هذه المعادله في اكس، كنعرفوا الحل ديالها كيفاش غادي يكون، او على الاقل الشكل ديالو كيفاش غادي يكون. الوغ الشكل ديال هذا الحل هذا غيكون على شكل داله، هي داله تفاضليه من الدرجه الاولى بالطرف الثاني. دونك الا رسمناها كتعطينا داله اللي كتبدا من صفر، الصورة غادي تبدا من صفر وغادي تطلع بطريقة أسية حتى لواحد القيمة حدية اللي هي اللي كنسميوها في ال أو لا في ليميت، حتى ديال السرعة في إكس دو تي، اللي هي كتشبه الدوال اللي شفنا الحل ديال ار سي وفي الار ال، دوال الأسية، بحيث عندها جوج ديال الأنظمة. عندها واحد النظام الأول كنسميوه نظام انتقالي أولا نظام بدئي، والنظام الآخر اللي هو نظام دائم.
الوغ في هذا النظام الدائم باش كيتمثل كيتميز ان السرعه فيه كتولي في ثابته. الوغ الهدف ديالنا ملي كيكون عندنا الاحتكاكات في سقوط حر باحتكاكات هو نحددو هاد السرعه الثابته اولا السرعه الحديه كنسميوها. دونك نوجد السرعه الحديه في ال. الوغ كيفاش كنوجدو هاد السرعه البدئيه؟ بون كنستعملو النظام الدائم لان السرعه الحديه ما كتوصل حتى للنظام الدائم. الوغ كنقولو في النظام الدائم شفنا هاد الملاحظه في الار سي و ار ال الدوال المشتقه كتكون تساوي صفر في النظام الدائم. يعني في هذه الحالة غتكون عندنا في اكس بوان تساوي صفر. علاش في اكس بوان تساوي صفر؟ لأن في النظام الدائم تكون السرعة ثابتة. إذا في اكس ديالها في النظام الدائم بون اللي كنرمزو ليه بعض المرات تي يؤول إلى زائد ما لا نهاية كتكون تساوي صفر. دونك نعوض في المعادلة النجمة. شنو هي المعادلة النجمة؟ هي المعادلة التفاضلية، يعني هذه اشنو غادي تعطينا؟ الوغ الأولى غتعطينا جي تساوي صفر زائد ك على ام في في ال. جي تساوي صفر زائد ك على ام في في ال. والهدف ديالنا هو نخرجو في ال. دونك ندوزو ك على ام الجهة الأخرى، ام غتمشي للبسط و ك غادي تنزل للمقام، وغادي نقدرو نستنتجو السرعة في ال اللي هي السرعة الحدية ديال السقوط. وكنعرفو ام جي و ك نقدرو نحسبوها. دونك في ال تساوي ام قلنا هي 200 في جي قلنا هي 10 مقسومة على ك اللي هي 100. دونك هادي 200 في 10 هي 2000، 2000 مقسومة على 100 هي غادي تعطينا 20. بما انها سرعة اذا الوحدة ديالها هي المتر باغ سكوند. اذا في النظام الدائم ستكون سرعة سقوط المجموعة يعني هوديني زائد الحجر هي 20 متر باغ سكوند. نقدروا ايضا نتكلموا على طو اللي هو الزمن المميز. دونك لنوجد الزمن المميز طو. الوغ اشنا هو الزمن المميز طو؟ الرسم السرعة
السرعة قلنا انها كتمشي بطريقة أسية ثم كتوصل ثابتة. اذا هاد السرعة عند اصل التواريخ الى رسمنا المماس ديالها عند اصل التواريخ كيعطينا بحال هكا. الى رسمنا السرعة الحدية وكتجي في ال راه كيتقاطعو في هاد النقطة هادي وكنقدرو ننزلو هاد النقطة نحو الأسفل كيما درنا في الار سي وكيما درنا في الار ال وكنلقاو في التحت طو، حيت هذا المماس عند أصل التواريخ. وهاد المتغير هنا هو التي بالسكوند وهنا السرعة بالمتر بار سكوند. إذن أشني العلاقة ديال طو اللي هو الزمن المميز؟ راه كيبان لينا بما أنه المماس عند أصل التواريخ، المماس عند أصل التواريخ هو الدالة المشتقة ديال الدالة اللي راسمين، يعني دي في على دي تي في اللحظة تي تساوي صفر هي المماس. وهذا المماس هذا كنعرفو حنا هو دلتا ديال دلتا إيكغيك على دلتا إكس، هذا هو دلتا إكس وهذا هو دلتا إيكغيك. دونك هو دلتا إيكغيك على دلتا إكس. أوغ دلتا إيكغيك هاد المسافة هادي شحال كتساوي؟ هي هنا عندنا صفر وهنا عندنا في ال، إذا هي في ال ناقص صفر هي في ال. و دلتا إكس هي هنا عندنا طو ناقص صفر، دونك طو ناقص صفر هو طو. إذا عندنا في ال على طو تساوي دي في على دي تي. ألوغ هاد المشتقة ديال السرعة على الزمن كان عندها واحد السمية اللي كنسميوها أ في اللحظة صفر، يعني التسارع في اللحظة تي يساوي صفر. إذن العلاقة اللي عندنا هي أن طو تساوي في ال، بغينا طو نطلعو على الفوق وننزلو هاد أ زيرو، هي في ال مقسومة على أ زيرو. شنو هو هاد أ زيرو؟ دونك هذا هو التسارع عند أصل التواريخ اللي هو تي يساوي صفر، و في ال هي السرعة الحدية. الوغ في ال لقينا القيمة ديالها شحال، لقينا العلاقة ولقينا القيمة. نحاولو دابا نجبدو هاد أ زيرو في اشني العلاقة اللي عندنا فيها تسارع. هي الوغ هاد العلاقة بدلت فيها في اكس، ولكن هاد في اكس بوان قلنا هو ا اكس. اذا من العلاقة نجمع نحيد هاد في اكس بوان وندير ا اكس، يعني نقول حسب العلاقة نجمع عندنا جي تساوي في اكس بوان زائد ك على ام في اكس، و في اكس بوان هو ا اكس. اذا
يبقى لينا AX دو تي زائد K على M في Vx دو تي يساوي G. نقدروا دابا ناخدو هاد العلاقة ونعوضها في اللحظة تي يساوي صفر. نعوض عند أصل التواريخ، يعني عند تي يساوي صفر. اشنو غادي تولي هاد العلاقة؟ غادي تولي جي تساوي ا اكس ديال صفر زائد ك على ام في في اكس ديال صفر. السرعة في اكس في اللحظة صفر عندنا لا معلومات. اشنو قلنا؟ في اللحظة صفر نطلق المجموعة بدون سرعة بدئية، يعني في اكس ديال صفر يساوي صفر. دونك هادي تساوي صفر، إذا ك ام فهادي تساوي صفر. إذا ا اكس ديال صفر يساوي جي اللي هي ثابتة ديال الثقالة. إذا نقدر دابا نعوضها هنا ونخرج الطو. إذا طو تساوي في ال ديجا حسبناها هي ام جي على ك، هي ام جي على ك، ونقسمو كلشي هادشي على ا زيرو اللي هو هاد العدد هذا اللي هو يساوي جي. دونك ا على بي على سي على دي هي ام في جي على ك في واحد على جي، نختزلو بالجي. إذا بقات لينا هي الكتلة على ك اللي هي الثابتة ديال قوة الاحتكاك. إذا طو تساوي ام على ك. قالت لينا دابا إلا بغينا نحسبو السرعة ولا التسارع في نقط. راه عندنا واحد الطريقة باش نخرجوها. نقولها هنا: يمكن أن نوجد أ يعني التسارع والسرعة في لحظات تي زيرو تي واحد تي جوج. كيفاش؟ غادي نستعملو الطريقة ديال باستعمال طريقة أولير اللي هي شنو هي طريقة أولير؟ هي طريقة تقريبية لحل المعادلة التفاضلية النجمة. يعني هذه المعادلة التفاضلية اللي لقينا هي معادلة تفاضلية من الدرجة الأولى من الطرف الثاني، نقدر نحلها باستعمال واحد الطريقة تقريبية. أسميت هذه الطريقة هي طريقة ديال أولير. إذا هي طريقة تقريبية لحل المعادلة التفاضلية نجمة. اشنا هي طريقة أولير؟ اون فيت طريقة أولير كتعتمد على جوج ديال العلاقات.
الوغ اول علاقه كتعتمد عليها هي التقريب ديال التسارع. حنا كنعرفوا ان التسارع في نقطه هو دلتا في على دلتا تي. بطبيعه الحال بغينا الصحيحه هي دي في على دي تي، كنديروا لها تقريب وكتولي دلتا في على دلتا تي، يعني تغير السرعه على تغير الزمن. كنجيو كناخدو هادي وكنكتبوها على شكل، كنديرو ا اي تساوي في التغير هذا، كنديرو في اي زائد واحد ناقص في اي على دلتا تي، ثم كنضربو هاد دلتا تي في ا اي، كتولي ا اي في دلتا تي تساوي في اي زائد واحد ناقص في اي. كندوزو هاد ناقص في اي للجهة الأخرى، كتولي في اي زائد واحد تساوي في اي زائد ا اي في دلتا تي. هذه هي العلاقة واحد، وهاد العلاقة هذه دائما كنلقاوها، هاد العلاقة ثابتة مكتبدلش مهما يكون التمرين بأولار غنستعملو هادي. عندنا هادي ثابتة، ولكن عندنا علاقة أخرى كتغير. شنو هي العلاقة اللي كتغير؟ هي المعادلة التفاضلية. الوغ المعادلة التفاضلية هادي كتغير من تمرين لتمرين. الوغ في التمرين ديالنا لقينا أن المعادلة التفاضلية هي أ زائد ك على ام في في تساوي جي. دونك هي العلاقة اللي درنا هنا، فقط بلاصة ما نخدم في اكس بوان سميتها ا اكس اللي هي متساويين، كنعرفوهم متساويين. دونك من هادي كندخل هنا اي وهنا اي، اولا اي بلس ان. دونك كنستنتج منها ان اي ا اي زائد واحد ماشي تساوي زائد ك على ام في في اي زائد واحد تساوي جي. كنقدر ندوز هادي للجهة الأخرى باش تولي عندنا ا اي زائد واحد تساوي جي ثابتة التقالة ناقص ك على ام في اي زائد واحد. هذه هي العلاقة الثانية ديال طريقة أولار. دونك عندنا جوج ديال العلاقات غادي نستعملوهم باش نخرجوا واحد الجدول ديال أولار. غادي نرسمو دابا جدول. نرسم جدولا كنرسمو فيه تي اي يعني الوقت، في اي وكنرسمو فيه ا اي اللي هو التسارع. نبداو مثلا بالتي اي ثم تحتو في اي وتحتو ا اي. دونك عندنا اللحظة البدئية، ناخدو واحد الخطوة ديال الحساب. خطوة الحساب هي دلتا تي. غادي ناخدو دلتا تي تساوي 0.1 سكوند. هادي التمرين اللي كيقولها لينا اللي كنسميوها خطوات الحساب. نعاود نكتب دابا العلاقات ديالي. دونك العلاقات بجوج نكتبو في اي في اي زائد واحد يساوي في اي اكسيتيرا
دونك في اي زائد واحد يساوي في اي زائد ا اي في دلتا تي، او ا اي زائد واحد تساوي جي ناقص كا على ام في في اي زائد واحد. الوغ كا كنعرفوها، ام كنعرفوها، و جي كنعرفوها، و دلتا تي كنعرفوها.